من أسباب الثبات على الدين حتى الممات قراءة ورد من القرآن يوميا. اجعل لنفسك ورد يومي. لو الدنيا تصير قيامة، أقول أنا بخلص وردي وبعدين يصير اللي يصير. وخلي نفسك ورد هذا وقت معين، لو إيش ما يصير ما تتركه. وأنتم تقولون وش الدليل أن قراءة شيء ورد من القرآن يثبتنا؟ نعم، قراءة ورد من القرآن يثبتك، مو بس يثبتك، ويجعل الله لك فرقانا، لأن الله ذكر ذلك في سورة الفرقان. قال عز من قائل: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. معترضين على الله، ليش القرآن ما نزل مرة واحدة مثل التوراة والإنجيل؟ جاء الجواب من الله عز وجل: كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. كذلك يعني أنزلناه شيئا فشيئا. ليش يا ربنا أنزلته شيئا فشيئا؟ لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. فدل على أن إنزال القرآن شيئا فشيئا تثبيت لرسول الله من الله وللصحابة. فمن التزم فأصبح يقرأ شيئا من المنزل فذلك سبب لثباته عند الله عز وجل. كذلك لنثبت به فؤادك. الله أكبر. إذا كان تمسك بالكتاب والسنة هو ثبات علمي، وفعل المأمورات أولا بأول ثبات عملي، وقراءة شيء من القرآن تطهير للقلب، تثبيت للقلب، تنقية للقلب، انشراح للصدر، ايش تبي بعد أحسن من هذا؟ الله أكبر. ذكر الحافظ ابن كثير في مقدمة تفسيره، وهو في مسند الإمام أحمد وغيره، أن أناسا جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم في عام الوفود، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يأتيهم بعد صلاة العشاء يعلمهم القرآن والسنة. يقول الراوي: فتأخر علينا يوما. يقول فتأخر علينا يوما. من اللي تأخر؟ النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فلما جاء قلنا يا رسول الله. هم عادتهم بعد صلاة العشاء ينامون على طول، فلما تأخر ينتظرون رسول الله. يا فرحتهم. قالوا: يا رسول الله تأخرت علينا. ليش تأخر النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، جاءني وفد بني فلان فأشغلوني عن وردي في النهار، فكرهت أن آتيكم قبل أن أتمه. يا سبحان الله، النبي صلى الله عليه وسلم له ورد من القرآن، كره أن يأتي القوم قبل ما يخلص ورده. يقول: فعلمنا أنهم يحزبون القرآن، لأن في الرواية قال: إنه أشغلني وفد بني فلان عن حزبي من القرآن، يعني وردي. قال: فعلمنا أن الصحابة يحزبون القرآن، فسألناهم: كيف تحزبون القرآن؟ شلون وردكم أنتم يا صحابة يا سلفنا الصالح؟ الله أكبر. الله يرحمنا برحمته يا أخوان. يعني حقيقة لما ندرك أن الله جل وعلا فضل الصحابة، ما هو فقط يعني لكونهم نصروا الرسول صلى الله عليه وسلم، هذا أعظم شيء، لكونهم رأوا النبي صلى الله عليه وسلم، هذا أعظم شيء، لكن هناك أسباب أخرى، منها الأسباب العلمية والعملية الموجودة عندهم. تأمل الآن كيف يحزبون القرآن. قال: فسألنا أصحاب رسول الله كيف تحزبون القرآن. هذول جاءوا عام 9، عام الوفود، والصحابة صار لهم الآن 9 سنين يقرؤون القرآن. كيف تحزبون القرآن؟ قالوا: نحزبه 3 ف5 ف7 ف9 ف11
ف13 فالمفصل، 7 أيام خاتمين القرآن. يا سبحان الله. أول يوم يقرؤون 3 سور، البقرة، آل عمران، النساء. اليوم الثاني 5 سور اللي بعدها. اليوم الثالث 7 سور اللي بعدها. اليوم الرابع 9 سور. اليوم الخامس 11 سور. كنا قمرنا شيء. اليوم السادس 13 سورة يوصلون إلى قاف. اليوم السابع من قاف إلى الناس. 7 أيام يختمون القرآن. هذا حالهم، حال جل الصحابة، جل الصحابة. لذلك يقول بعضهم جمع هذا التحزيب بقوله فمي بشوق. فمي بشوق، فاء الفاتحة، ميم المائدة، والياء يونس، والباء بني إسرائيل اللي هو سورة الإسراء، والشين الشعراء، والواو والصافات، والقاف قاف. فمي بشوق. هكذا يحزبون القرآن. ثبتهم الله جل وعلا. أمام من؟ أمام روم وفارس، ما هو أمام الفتن الشهوات فقط، لا، أمام روم وفارس ثبتهم الله جل وعلا. ما عرفت البدعة مدخلا على الصحابة رضوان الله عليهم، ثبتهم الله جل وعلا. نفعل إذن لابد نحسب القرآن.